شاورما الفراخ من الأكلات المحببة للكل، هنعملها بأبسط وأسهل طريقة، وكمان تتبيلة خطيرة هتخلي الطعم روعة. لازم تجربوها. جبت نص كيلو من صدور الفراخ المخلية، غسلته كويس قوي بالملح والليمون، نشفته، قطعته شرايح رفيعة بالشكل ده طويلة. هبدأ أتبله. هجيب 3 معالق من الزبادي، أو لو اللبن رايب عندك، لو ما عندكيش زبادي ولا لبن رايب ممكن تجيبي نص كوباية من اللبن العادي وتحطي عليها معلقة خل كبيرة تنفع. 3 معالق من الكاتشب. الكاتشب بيدي طعم حلو خالص للشاورما. فصين توم مفرومين. معلقتين زيت نباتي او زيت زيتون المتوفر عندك. اجيب تشكيلة حلوة من البهارات اللي هتديني الطعم الحلو للشاورما. لو عندك بهارات شاورما تضيفي بس الملح والفلفل، وتضيفي معاها معلقة كبيرة من بهارات الشاورما، لكن لو ما عندكيش تحطي مجموعة التوابل الحلوة دي. نجيب معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة كمون، نص معلقة فلفل، رشة من السكر، نص معلقة بابريكا، نص معلقة بصل باودر، توم باودر، كزبرة، نص معلقة زعتر، نص معلقة جنزبيل، رشة صغيرة من القرفة. هنضيفهم عليهم. هقلب صدور الفراخ مع كل التوابل والخلطة دي علشان يتشرب منها. بعد ما اقلبهم بالشكل ده هغطيهم واشيلهم في التلاجة لمدة ساعتين. لو عندك وقت اطول يكون افضل. كل ما قعدت الفراخ في التتبيلة وقت طويل كل ما ادتنا نتيجة افضل بعد التسوية. نعمل التومية السريعة في البيت اللي بدون نشا وبدون بياض بيض. هجيب كوباية كبيرة من الزبادي، هضيف عليها 3 معالق كبار مايونيز، هضيف عليهم فصين توم مفرومين، هضيف عليهم نص معلقة عصير ليمون على نص معلقة خل صغيرة. بعد ما قلبت المكونات كلها معايا بالشكل ده وامتزجت، بقى معايا احلى تومية كريمية سهلة وبسيطة. جبت طاسة كده على النار، حطيت فيها معلقتين زيت كبار، سبتها تسخن جامد على النار. النار تكون معايا عالية. اول ما انزل بالشاورما عليها كده بالشكل ده هاخد صدمة معايا، هفرطها، هخلي النار في البداية عالية لحد ما تاخد لون من تحت علشان ما تنزلش ميتها كده. حمرت معايا الشاورما وخدت اللون الجميل ده كده من تحت. هقلبها على الجنب التاني عشان تاخد لون حلو كمان، تبقى متشوحة كده واخدة لون جميل. شوحت الشاورما كده من الجنبين. هبدأ انزل بالخضار بتاعي. الخضار بتاعي بصلة كبيرة كده متقطعة جوانح، هقلبها. فلفل الوان متقطع جوانح صغيرة. انا عايزة الخضار يفضل فيه قرشة كده. انا هنزل بطماطم متقطعة شرايح جوليان، هقلبها تقلبتين وادوقها. كانت محتاجة ملح اظبطه واطفي عليها. ضفت شوية كده كمان من البقدونس بيخلوا طعم الشاورما جميل. وبكده الشاورما بتاعتنا بقت جاهزة. طعمها حلو، ريحتها خطيرة، يا ريت تجربوها.